السلام عليكم متابعين ايكو ايجيبت في رمضان. النهارده ان شاء الله معكم مهندس عامر علواني، ماجستير هندسه كهرباء باور، ايكو ايجيبت فاوندر. السلام عليكم متابعين ايكو ايجيبت في رمضان. حلقه النهارده مهمه لكل الديزاينرز واللي بيبتدوا الديزاين الجديد. عندي محطه محتاج اركبها في دبي، لندن او في الصين. هل نفس السيستم يركب في الثلاث اماكن ولا لا؟ تعالوا نشوف مع بعض. دبي بلد قريبة من خط الاستواء، لكن درجة الحرارة عالية. فأول فاكتور معانا هنا هنراعيه هو ارتفاع درجات الحرارة. في اختيار المكونات زي الألواح لازم نختار لوح بيستحمل درجات الحرارة العالية. التمبريتشر كوفيشنت بتاعه يكون جيد مناسب، زي التوب كون والهيد والتوب كون والان تايب، ده مقاوم كويس لدرجات الحرارة. وباقي الاكويبمنت طبعا زي الشاسيه، زي وخصوصا لو قريب من البحر. والشاسيه كمان بيعتمد على سرعة الرياح، درجة الرطوبة، وعشان عملية الجلفنة من الكود طبعا. وبقية المكونات زي الانفرترز، زي الاكويبمنت، لازم الحاجة كلها نراعي فيها التهوية الجيدة والتبريد الكويس لبقية الاكويبمنت. لكن لو رحنا على لندن، لندن بتبقى في اتجاه الشمال والإشعاع قليل. فهنا الاختلاف يعني هنا الاختلاف جوهري بالنسبة للمكان. محتاجين نختار السيستم مناسب للمكان المكان اللي فيه الإشعاع قليل. فالألواح هنا هتبقى الهيترو جانكشن مش الان تايب، عشان الهيترو جانكشن بتمتص أقل درجة ضوء موجودة، وده اختلاف ما بين أنواع الألواح وبعضها. وكمان في زي ما احنا شايفين هي عبارة عن جزيرة. فهنا الأمطار نسبتها عالية عن دبي وعن الصين، فلازم يبقى فيه نظام صرف للمطر عشان بقية الاكويبمنت. وده بيتراعى في عملية الاي بي، الانجرس بروتكشن لبقية الاكويبمنت، زي الانفرترز، زي الترانسفورمر ستيشنز. وكمان الشاسيه بنراعي فيه نسبة الهيوميديتي في الديزاين، واحنا بنبلغ المصنع سرعة الرياح على حسب المكان، والهيوميديتي بتوصل الهيوميديتي والدرجة هطول الأمطار. كل ده بيتبلغ عشان بيأثر على تصميم الشاسيه. مكان تالت زي الصين. الصين واخدة فرايتي كتيرة جدا، من أول شمال الصين لحد جنوب الصين ما تقرب على دول الهند وغيره. لكن تعال نتكلم عن منطقة زي شمال الصين. شمال الصين أغلبها مناطق جليدية، ففيها ميزة وعيب. أولا المناطق اللي بيوصلها جليد لازم يراعى السنو لود مع الويند لود في تصميم الشاسيه. لكن هنا ألواح الباي فيشل مثالية للأماكن دي، لأنها بتمتص الراديانس من الباك الخاص باللوح، من ظهر اللوح بنسبة أكبر من أي منطقة تانية. لكن ده بيراعى فيه الإزالة الدايمة للجليد ده من على الألواح. لازم يراعى زاوية الميل والاتجاه بالنسبة للألواح على كل موقع عشان تحقق أقصى استفادة، ويكون دايما الشعاع الشمس عمودي على إسقاط اللوح. دي كده الكي فاكتورز الرئيسية لاختيار المكونات حسب اللوكيشن على ثلاث أماكن غير بعض. وبرضه يراعى في أي مكان تاني أنت غير الاتجاهات بس، لأن الموضوع مش سهل. بعض الديزاينرز متخيلين الموضوع اتجاه بس، لا هو مش اتجاه بس، مش زاوية ميل واتجاه، في اسبيكتس ثانية زي ما اتكلمنا النهاردة. ونشوفكم في حلقات جديدة مع حلقات ايكو الرمضانية. سلام عليكم.